الإمام. إن شاء الله نسأل من الله في هذه الليلة أن يمن علينا برضا الله ورضا المولى صاحب العصر والزمان. المقدمة إلى خادم الحسين السيد معتز الحسيني، مقتبسة من قصيدة تحيرني، ولكن هذه أنا أقول شيء جدا قوية وحلوة إن شاء الله، لأن الزهراء سلام الله عليها. هسه أقرأ القصيدة. تحيريني أو تذكريني يا يوم ولا تنشديني. ليلة وفاة أم البنين، يعني يصير الحسين ما يجي على قبرها. تحايريني أو تذكريني يا يوم ولا تنشديني. بعد طول الهجر والظلم جيت القبر بغمي، جيت وراسي ما موجود ويجري من النحر دمي، وغلات الأربع دمهم خضب كل حرف باسمي. عشت هاي المسية جوا يمه، عشت هاي المسية جوا تشبه فرقتي الأمي. عفيت قبري ولهب جمري، جيتي ومن حري عيني. تحيريني تحيريني.